اهلا وسهلا فيكم بيوميات حنان. اليوم راح نعمل تحدي انا وحماتي. انا راح اعمل برغل بندورة وحماتي راح تعمل مجدرة البرغل. اليوم يعني اكلنا برغل، برغل صحي، عن جد كثير بنحبه هذا الاكل. انا هون قليت دهنة وبصلة وحطيت لها نقطة زيت، طبعا ما حطيت لا ملح ولا بهار لسه، هلا راح اضيف عليها ملح وبهار. وهون عندي البندورة بتتقشر، قشرتها بدي افرمها. هلا بعد ما افرمها ان شاء الله باذن الله راح احط المكونات تبعيتها ونساوي التحدي انا وحماتي. راح اشوف جوزي لمين بيقول، اكيد اكيد يقول حماتي، وانا ما راح اكون زعلانة. راح احط معلقه صغيرة بندورة، مية بندورة، وراح احط معلقه صغيرة دبس فليفله. شايفين هاي دبس فليفله، هاي جديدة روعه. اكيد ما حطيت بصحون، ما بدي اوسخ مشان والله اصور، ما بدي اوسخ. شوية ملح حطيت اللون. راح احط البهار. ايش الله يصبرك على ايش؟ هذا هو البهار. نعستي روحي نامي، جاي من الدرس تعبانة. هاي البهار خلصته. فينا كمان نضيف له شوية دبس فليفلة. ساعدوني يا جماعة، ساعدوني، ساعدت حالي. هاي دبس الفليفلة هيك معلقة صغيرة، قصدي فلفلة يعني على جدبتي. بدنا نحركهم هدول مع بعضهم، ويا سلام على الحركات. ما رح اخليهم يتحركوا كتير، رح اطفي تحته بس هيك شوي. نعم ماما. هدول حلويات ماما. شو شكلين انا انت في ولد. هون بصورك، في تحدي بيني وبينك اليوم على اليوتيوب. هي حماتي حطت العدس وطبت البرغل، وهي ملح، وانا هون حطيت البندوره. طبعا حماتي اللي قالت لي قشر البندوره، حماتي قالت لي فرمي. شايفين التحدي الفاشل؟ اي والله وان شاء الله، لان هي بتعمل هدول الاكلتين كتير طيبين، وانا اليوم رح اعمل هاي جنبها. اي والله هلا رح ينقلوا مع بعض. منيح ما كانت عم تسوي طبخه طويلة. هلا هو برغل بندورة، وهي ايش اسمها مجدرة البرغل. امبارح شوينا كبابي يا حماتي، اليوم بنعملها هيك. هلا هي حماتي عم تفرم البصل جناح، نص جناح، وانا هون بدي احط الزيت الزيتون. عجبك عمو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شوي كمان. بسم الله. حاج. لا كمان شوي. كمان؟ حاج حاج، ايه حاج، لاني ما كثيرة، كاسة أيوة. ونص. وانا كمان يمكن البرغل كاسة ونص. حاج. والله هون عندي كاسة مي رح احطها اضافة فوقها. صار شكلها كثير حلو. يلا ثواني بس، الجرجير من عند سنة. وهي هون اللي عم نقلي البصل مع زيت الزيتون. وهي هون أوه. صارت يعني مو جاهزة منيحة، بدها سوا لسه. لك حنضيف كأس البغل. بسم الله الرحمن الرحيم. سهل كتير، أكلة كتير طيبة وصحية. هاي يصير خلص. وهون بدي أساوي سلطة الجرجير. شكله رح أغسله كتير منيح، فيه تراب كتير لأني كيف أكيد سويته. وهلا بلشنا نجهز السلطة. هون نتفت نعناع وشوية جرجير، وفرمت بندوراي، ورح أعصر الليمون. شايفين الليمون شكلها ما شاء الله، اللهم صل على النبي. رح احطها بهي العصارة الجميلة اللي لازم تكون بكل بيت. مين؟ وحضرت ثواني ماما. وهون عندي مخلل الليمون، في معه بصلة زايدة وحدة بس اورجيكم. هاي له حبة بركة، حبة السوداء، هاي بصلة. شايفين مخلل الليمون ومخلل مميز تبع حماتي بانجان. شايفين شكله بيشهي. رح افتح لها الباب لتلبس، ما فتحتها تكسر علي. تفضلي. رح اورجيكم قلبه. شايفين قلبه فيه دبس فليفلة، شايفين قلبه محشي دبس فليفلة وتوم. شايفين شكله؟ عن جد حتى طعمته طيبة. ايوه هاي مشان المجدرة والبرغل بالفرنجي، واكيد رح احط بندورة. نحن بنقول له برغل بالفرنجي صراحة، وفي عالم بتقول له برغل بندورة. هلا بعد ما نخلص هيك التجهيزات كلها رح نكون جاهزة. wow سيدرا عجبها. عجبني، اعملي عجبني. مو هون ماما، على الصفحة ماما. هاي ابو سعود زوجي قال لهم hi. hi. في تحدي بيني وبين حماتي على اليوتيوب. ايوه انا عملت برغل البندوره وحماتي عملت برغل مجدره البرغل. طبعا مجدره البرغل اطيب. بيت امك واخرب بيت سنتك من اول دوق. هلا هون خلصنا تجهيز الاكل. رح احط البندوره، حطيت البندوره، رح احط الزيت والليمون واتبلهم مع بعضهم. شوفوا لي على هالاشكال وهالالوان. الصيف احلى شي فيه خضرته. معلقتي صغيره. ثواني، لا ماما الملح ركبيه. هيك خلصت. هلا جهزت الامور كلها شكلستها. وهات صحن اللبن. ثواني بس ماما. ايوه وهي لليوم. هاي الملح شايفينه ماما. ماشي okay okay حبيبي الماما انت. حط اللبن هون، يلا مكانه مزبوط عشان نصور. وهي اليوم اكلاتنا لليوم. بس ضل جوزي يدوق ويحكم. اذا حكم، اذا حكم من غير ما يدوق بجوز هذا الحكي ولا ما بجوز؟ hi يا روحي، روح ال hi انت يا عمري، انت يا مانجا، انت يا مانجا، يا قشطه، يا مكسراتي زي ام خالد. تحياتي يا ام خالد. عن جد لما بتحكي مع اولادها بشتهي احكي مع اولادي زيهم. ايه هون جايبين تفاحات كمان بدهم غسيل. تفاح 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 تفاح. ليش اول شي بديت بجدرة امك؟ ماني اطيب. ليش يعني جدرة امك؟ خايف منها على اليوتيوب يعني؟ ماني خايف. لا خايف والله العظيم. بحكي كلمة حق. لا ما بتحكي حق، احكي الصراحة حرام. شفت تنتين مجننة. عن جد؟ كده مين مسوي سلطة؟ أنا. أحلى سلطة بالدنيا. ما في عندهم مكان لهذا. وهذا فيديونا لليوم، إن شاء الله يعجبكم، واللي عجبه الفيديو لا ينسانا بال like، وانتوا اعطوني طريق، قولوا لي مجدرتي البرغل البندورة أطيب ولا المجدرة؟ هذا الشيء.